السلام عليكم، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير ونلقاكم هذا الفيديو في احسن ما يرام. كما تشوفوا اليوم غادي نشارك معكم مشروب ديال العرقسوس اللي هو مهم بزاف وفيه بزاف تاع المنافع وبزاف تاع الاستفاده في الجسم وعلى البشره وعلى كل شيء. مهم العرقسوس كل شيء تعرف انه كنا تناكلوه على يعني هكا على طريق الفم غير هكاك ناشف. مؤخرا فيه بزاف تاع بزاف تيستعملوه هكا على طريق مشروب تنشربوه هكا، اما تنديرو في بريق ولا كاس هكا تنكبو عليه غير الماء طايب وتنستافدو منه، يعني اما في الصباح هكا اولا في الليل مره يعني في الاسبوع ولا مرتين في الاسبوع مزيان. المهم العرقسوس فيه بزاف تاع المنافع اللي تساعد على اظهار بزاف تاع بحال فيه الماده ديال الكولاجين، فيه الكورتيزون اللي هو تساعد على النضاره ديال البشره. المهم تيهدئ الاعصاب بعدا بحال اللويزه، يعني تيهدئ اكثريه تيشربوه، يعني مهدئ الاعصاب، ولكن مهم تساعد على واحد الماده ديال الكولاجين في الجسم باش تظهر. وفي بزاف تاع المنافع، انا ماشي اختصاصي هادشي ديال الكولاجين وهادشي، ولكن مهم بزاف، مهم تيعطيك واحد النضاره في البشره. تتلاحظي بان ملي تاخدي هاد العرقسوس خصوصا وقت البرد تاخدي هاد العرقسوس تتبان لك واحد الفرق في البشره ديالك، بانها تكون ناضره وفيه واحد